السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو اللي جبت لكم غادي يعجبكم بزاف، حيت كما كنشوف البنات باللي دائما كتقولوا لي عافاك حسنه شي ريحه ولا شي parfum اللي يكون زوين بزاف وكيدوم بزاف. المهم الموضوع ديالنا اليوم كيف ما كتشوفوا البنات في البورطاده غادي نهضر لكم على اروع واحسن عطر novedad، وما غاديش تكونوا شفتوه في حتى شي بلاصة اخرى، يعني اول مرة في اليوتيوب في اسبانيا اللي غيهضر لكم على هذه الريحة هذه، حيت novedad ويلا خرجت جديدة. هاد الريحة هذه البنات قبل ما نشاركها معكم راه كدوم بزاف. انا رشيتها ودوشت قبل ما ندير الفيديو، والبنات راه كنشمها في الجلد ديالي. ولكن اللي غادي نقول لكم البنات، الا كانوا كيعجبوك الريحات خفافين هذه ماشي الريحة ديالك، ولا كانوا كيعجبوك الريحات اللي كيبقاو بزاف وكيدوموا بزاف ولكن الريحة ديالهم مجهده، بقاي حتى لاخر فيديو. قبل ما نبداو الفيديو ديال اليوم كنشكركم البنات جدادات اللي كتدخلوا وكتخليو ليا التعليقات ديالكم زوينة وكتقولوا ليا بلي انا جديدة معاك وبلي عجبوكم الفيديوهات ديالي، والناس اللي كيشاهدوني جداد نقول لكم باللي مرحبا بكم البنات، وكنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم وعلى اللايكات ديالكم وال partage ديالكم البنات. وبالنسبة للبنات القدامات راكم عارفين راه الدار داركم وما كاين لاش نقول لكم البنات مرحبا بكم، وراه عارفين باللي دائما مرحب بكم. الا كنتي كتشاهديني اول مرة في القناة وعجبك هذا الفيديو ولا المحتوى ديالي، ما عليك غير تخلي اشتراك وتضغطي على الجرس باش دائما يوصلوك الجديد من الفيديوهات ديالي. ولا كنتي قديمة وما كيوصلوكش الفيديوهات ديالي، حيدي عاوتاني suscribir وعاوتاني رجعي من جديد وديري الجرس وديري بغيتي يوصلوني كاع ال notificaciones في هذه القناة هذه. نبداو دابا الفيديو ديال اليوم. شارك معكم هاد الريحة هذه ولا هاد العطر هذا ولا هاد ال perfume ديال alta gama ولا هاد ال perfume lujoso البنات، ولا الا شموه عندك الناس ولا شموه فيك الناس، يعني كيديروا غير الناس اللي راقيين صراحة. وهاد ال perfume هذا البنات راه ولا هاد الماركة هذه قديمة ومعروفة من 1992. الماركة سميتها Angel Stellar. العطر هذا الصراحة يلاه novedad كيف ما كتشوفوا جديد، يعني جديد يلاه خرج. وهاد ال perfume هذا عندهم بزاف كيتشابهوا، بغيتكم تردوا البال داكشي اللي قلت لكم السمية وغنكتبها لكم هنايا، حيت كلهم البنات ال perfume ديالهم يعني كلشي ال colección ديال هاد الماركة هادي الشكل ديال estrella ولا النجمة. المهم هذه البنات تقدروا تلقاوها في شي بلايص وتقدروا تلقاوها مازال ما جابوش في هذوك البلايص، حيت هذه novedad وغادي تقدروا تلقاوها في البلايص اللي يعني مثلا في Corte Inglés كيكونوا مثلا جيت ال colección nueva، ولكن مازال ما كيحطوها للناس. يعني شنو نقول لكم، كتكون كتمشي هي كتجبدها لك من واحد البلاصة عندها. ولكن الا نتوما ما بغيتوش تسطيو راسكم وتبقاو تقلبوا عليها، انا غنخلي لكم واحد الرابط هنا لتحت باش تقداو منه فين خديت فيها انا هاد الريحة هادي. المهم هاد الريحة هادي البنات ولا هاد ال perfume فيه 50 مليلتر، وهذا البنات راه recargable. اذا هذا مثلا الا كملات لكم هاد النجيمه هادي ما تلوحوهاش، حيت تقدروا تعمروها يعني تريكارغيوها بالريحه، يعني تعمروا عاوتاني الريحة وكيطلع لكم الثمن رخيص، يعني ثمن رخيص باش نتوما تعمروا الريحة الا عجباتكم وكملات لكم. المهم حتى هنا تفاهمنا. المهم هذا راه باش عجبتني بزاف هو انه ملي كيكمل لك الريحة كتقدري تشارجيها. دابا غادي ندوز نهضر لكم على ال parfum. بالنسبة للعطر هو هذا كيف ما كتشوفوا واحد النجيمه اللي صراحة زوينة زوينة بزاف كيف ما كتشوفوا، الشكل ديالها واعر بزاف. ومن هنايا البنات فيه ال botón باش تقدروا ترشوا الريحة ديالكم. صراحة الشكل ديالها زوين وهي 50 مليلتر، ولكن كتبان كبيرة على 50 مليلتر بمقارنه ب perfumes اخرين ولا ماركات اخرين كيقول لك 500 مليلتر يلا كيديروها لك بحال هكا. المهم هاد النجيمه هادي صراحة كبيرة وال perfume فيها كثير، والحاجة اللي قلت لكم هي غير وحده هنا وحده هنا ولا غير وحده صافي راه كتدوم النهار كله، ولا كثرتو فيها راه غتجيكم مجهده. داكشي اللي كنقول لكم الناس اللي كيعجبهم الروايح dulces هذه راه ما تصلح لكم. وهذه البنات تقدروا تشريوها تاخذوها وتخبيوها حتى البرد، حيت فيها شي روايح شي notas ديال الروايح اللي غنخلي لكم اللي غادي نقول لكم دابا. ال nota الاولى اللي في هذه الريحة هذه ولا هذا ال perfume هو ال vanille من مدغشقر. وثاني حاجة هو الريحة ديال الخشب، يعني كتشم فيها الريحة ديال الخشب. من بعد منين كتبرد صافي كيتشم فيها الريحة ديال الخشب. الناس اللي كيعجبهم دوك الروايح اللي كيكونوا مجهدين كيتشموا بحال ريحه الخشب وداك الشيء وريحه ال vanille، راه عندكم البنات كيف ما قلت لكم هاد الريحة هادي اللي كتدوم بزاف، يعني كتدوم اكثر من 24 ساعة. المهم انا دابا رانا رشيتها، ولكن غادي نعاود نرشها قدامكم كيف ما كتشوفوا. صراحة فاش يلاه كترشيها كتشم dulcé، ولكن من بعد فاش كتبرد كتشمي بحال الريحة ديال ال vanille مع الريحة ديال الخشب، يعني كتشم فيها بزاف الريحة ديال madera ولا الريحة ديال الخشب. بالنسبة لهاد البرفوم هذا كيف ما قلت لكم راه كيبقى بزاف، يعني كيدوم كيطول، دوشي كيبقى مازال كتشميه في اللحم ديالك. ولكن الناس اللي قلت لكم يعني كيعجبوهم الروايح ال perfumes اللي كيكون فيهم واحد ال toque ديال madera ولا ديال الخشب، كتعجبهم ديك الريحة ديال الخشب، راه هذا البنات ريحه زوينة وبثمن مناسب كيف ما كتشوفوا. راه غادي نخلي لكم الرابط لتحت باش تقدروا تاخذوا هاد الريحة هادي. المهم انا هذا الصراحة كيف ما قلت لكم ما خديتوش، يعني ما شريتوش، هذا regalo من عند هاد الماركة هادي، كنشكرها بزاف حيت صيفطوا ليا هاد الريحة هادي باش نقدر انايا نهضر عليها، يعني نكون libertad، ما نقدرش يعني نقدر نقول داكشي اللي كنفكر، يعني ولا يعني داكشي يكون حقيقي. كيف ما كتشوفوا البنات صراحة انا عجباتني، ولكن ماشي لهاد الفصل هذا، يعني ماشي للصيف عجباتني. انا البرد نقدر البرد نديرها، الريحة ديال الخشب، الريحة ديال ال vanille مجهده كيف ما كنقول لكم، والريحه كتدوم بزاف. الناس اللي كيحماقوا بحال دوك الريحة اللي كيكونوا بحال ديال العرب ولا هكا كيكونوا مجهدين وقاصحين بزاف، راه هاد الريحة هادي ليكم البنات. ولا بغيتو تشموها سيروا لل perfumerías، شموا ال probador، وقبل ما تاخذوها يعني شموها هي الاولى واش عجباتكم ولا لا. راه كيف ما كنقول لكم الاذواق، يعني الاذواق ما يعني يقدر انا عجباتني انت ما عجباتك، وحده عجباتها كيف ما قلت لكم، يعني الاذواق لا تناقش. داكشي لا غادي ننصحكم شموها هي الاولى حتى تعجبكم، والا عجباتكم وما لقيتوهاش في شي بلاصة، حيت تقدروا تلقاوها غير probador غادي تقدروا تلقاو، ولكن كيف ما قلت لكم الا ما لقيتوهاش رجعوا لهذا الفيديو هذا، راه غنخلي لكم الرابط لتحت الا بغيتو تشريوها. المهم هاد ال perfume هادي من هاد الماركة راه زوينة الصراحة عجباتني، ولكن راه قاصحة كيف ما قلت لكم، قاصحة قاصحة قاصحة. دوك الروايح اللي كيكونوا كيدوموا بزاف دائما كيكونوا fuertes ولا قاصحين بزاف. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، وهذا هو العطر اللي بغيت نشارك معكم البنات، حيت ديما كتقولوا لي حسنا عافاك شاركي معنا العطور اللي كيكونوا قاصحين ولا كيبقاو مده طويلة بزاف. هذا من هذوك العطور البنات اللي صراحة راه كيبقاو كيدوموا بزاف. وكنشكركم على اللايكات ديالكم اللي غادي تخليو في هذا الفيديو هذا، وعلى ال partage، اي حاجة اي تساؤل عندكم عليكم غتخليو لي في التعليق لتحت، راني انا كنجاوب كلشي البنات، يعني اي سؤال اي حاجة خليو لي غير في التعليق لتحت. كنشكركم بزاف على المشاهدة ديالكم، كنشكركم حيت شفتوا الفيديو كامل وصلتوا حتى لهنايا، وبسلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.